السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنخبز مع بعضنا عيش مرحرح يا جماعه. عيش مرحرح نافخ وجميل وللمبتدئين. تعالي لو ما بتعرفوش تخبزي العيش المرحرح بعد الفيديو ده هتكونوا استاذه فيه. هتاخدي عيش نافخ اهو بالشكل ده، شايفين يا جماعه؟ انا هنا جبت لكم اللقطه دي، هو الرغيف بينفخ ما شاء الله عليه. اللي ما بتعرفش ترحي وبتخاف من الرحي سهل جدا جدا، بس انت جربي مره. ما تخافيش تقولي انا ما اعرفش الدقيق هيبوظ مني، لو عجنت العجين هيبوظ مني. لازم انت تجربي، وكلنا كنا ما بنعرفش وبعدين بقينا بنعرف. انا عن نفسي ما كنتش بعرف ارحي العيش خالص خالص ولا اعرف اخبزه، والعيش قدامكم اهو، احكموا بنفسكم عليه. فلازم بقى تجربي ولازم تخبزي ولازم تتعلمي، ما ينفعش تقولي ما اعرفش. طبعًا عايزة تاخدي عيش نافخ وطري وجميل وشكله كده حلو، تتبعي التعليمات وتشاهدي الفيديو من أول خطوة لآخر خطوة. طبعًا بتكون في تريكات وفي خطوات بنعملها للعيش علشان ناخد الرغيف النافخ اللي انتم شايفينه ده، أهو ما شاء الله عليه كل العيش نفخ معايا، ولا رغيف ما نفخش معايا ما شاء الله. اللهم بارك بالشكل اللي انتم شايفينه ده. لو انت بقى جديدة يسعدني ويشرفني انضمامك في عيلة ام منا، تنزلي تدوسي على زر الاشتراك اللي بيكون اسفل الفيديو، وتدوسي على كلمة الكل، تظهر لك كلمة الكل تختاريها علشان اي فيديو اعمله يروح لك بيه اشعار وتشاهديه، وحط له اللايك. وكل اللي بيدخل قناتي على راسي من فوق منورني ومتابعين اللي معايا على طول. بحبكم كتير في الله، ربنا يديمكم في حياتي نعمة. ما تنسوش شير للفيديو. وما شاء الله النهارده هناكل عيش بلدي مرحرح جميل جدًا، جدًا أهو زي ما أنتم شايفينه، نافخ ومش عايز أي كلام. يالّا بقى نصلّي على رسول الله وندخل نشاهد الفيديو ونشوف عملنا العيش الروعة ده إزاي. شايفين؟ أهو، شايفين جميل إزاي؟ الرغيف مفرّغ من جوّه كده وما شاء الله عليه، حتى بعد ما برد الرغيف برضه لسه محتفظ بالنفخان بتاعه، لسه نافخ زي ما أنتم شايفينه طري وجميل وما شاء الله عليه مش عايز كلام. يالّا ندخل على الفيديو ما نضيّعش وقت. أول خطوة بقى معانا هننخل الدقيق بتاعنا كويس أوي، تمام، تمام. جبت مَيّة يا جماعة، والمَيّة بتكون فترة، يعني مَيّة دافية مش مَيّة ساقعة. إحنا دلوقتي في الشتا فلازمًا نخبز بمَيّة دافية عشان العيش يخمر معانا. أخدت كده نُص الكوباية مَيّة، معايا كيس من الخميرة الفورية ونزلت بيه في الكوباية، عليه كمان معلقة من السكر، وهنعمل اختبار للخميرة. ما ينفعش ناخد الخميرة ونخبز بيها كده على طول، لازمًا نعمل لها الخطوة دي اللي هي الاختبار بتاع الخميرة. تمام، تمام. لو الخميرة خمرت معايا وعملت الكوباية هنخبز بيها، لو ما خمرتش معايا ومليت الكوباية يبقى الخميرة بايظة، هنستبعدها ونجيب غيرها. هنا بقى اللهم بارك الخميرة بتاعتي ما كملتش الدقيقة إلا وكانت خمرت، الخميرة ممتازة ونوعها كويس أوي. نزلت بيها كده على المَيّة، وطبعًا مش هنكتر المَيّة، هناخد حبة مَيّة قليلين وبعدين هننزل بالمَيّة تدريجيًا يا جماعة. نزلت كمان بنص معلقة كبيرة من الملح، معلقة الرز، تمام كده، ودول حوالي 3 كيلو من الدقيق. ده دقيق التومين اللي هو اللي هنخبز بيه، تمام. هو ده اللي بيعملوا بيه العيش المرحرح، أو ممكن دقيق غلة، تمام كده. لو ما فيش عندك تجيبي الدقيق الأبيض اللي هو الزيرو وتحطي عليه ردة، الردة الناعمة أوي ديّة تحطيها عليه تقلبيها فيه وتخبزيه، هيكون معاكِ زي دقيق التومين اللي هو الدقيق الأسمر، هيديكِ نفس النتيجة. تمام كده يا ست الكل. بعد ما نزلت بقى بالدقيق بتاعي هاعجن، وهانزل بالمَيّة تدريجيًا زي ما قُلت لكم، مش هانزل بيها مرّة واحدة. هاعجن، مهم جدًا تملّكي العجينة، اعجني العجينة كويس أوي. يعني إيه يا أم منا نملّك العجينة؟ عايزاكِ تطلّعي لي العرق، مادة الجيلاتين اللي بتكون في العجينة عايزاها تطلع عليه، تظهر معاكِ، تفضلي تعجني بقى كده تجيبي من هنا ومن هنا، وتاخدي وتدّي في العجينة بتاعتِك لغاية لمّا تكون معاكِ زي الأستك كده، ما شاء الله عليها. وهننزل بالمَيّة على مراحل بالشكل ده. طبعًا سنة أولى مطبخ، البنات اللي لسه ما بتعرفش تعجن، البنات اللي لسه ما بتعرفش تعمل حاجة، البنات اللي بتخاف من تلعب في المعجنات، لأ تعالوا، لازمًا تتعلمي، لازمًا تجربي، لازمًا تعجني. أول مرة هتبوظ، تاني مرة هتبوظ، تالت مرة هتضبط معاكِ. ما ينفعش تقولي أنا ما أعرفش. هنا أنا كنت خلصت العجين باوريه لِك أهو، هاغطي عليه وهاسيبه لغاية لمّا ما شاء الله عليه بقى معايا أستك أهو، شايفين القوام بتاعه؟ عجينة نازلة بتلزق تلزيقة خفيفة أوي، هاغطّي عليها وهاسيبها لغاية لمّا تعبّي الحلوة تخمر معايا، بالشكل اللي أنتم شايفينه ده. هنا كانت خمرت معايا وملت الحلة،
تمام. جبت بقى الصواني اللي أنا هاقطّع عليها العيش، باحط عليها ردة كده بالشكل ده، وهاقطّع عليها العيش بتاعي. والردة دي يا جماعة اللي هي النخالة اللي إحنا بنطلّعها من الدقيق، الدقيق الأسمر، دقيق التومين، هو ده اللي بيكون فيه النخالة، ودقيق الغلة كمان برضه بتكون فيه النخالة، لكن دقيق الزيرو ما بيكونش فيه نخالة خالص. أهو زي ما أنتم شايفين طب الردة دي بتتباع فين يا أم منى؟ الردة ديّة تلاقيها عند العطار، تروحي تشتري منه لو أنتِ ما عندكيش الدقيق التومين مش متوفر عندِك ولا دقيق الغلة وعايزة تخبزي عيش أسمر كده، العيش البلدي العيش المرحرح ده، تجيبي الدقيق الزيرو وتحطي عليه إيه، وتحطي عليه يعني الردة ديّة الناعمة هيديكِ نفس النتيجة. هنقطّع كده بقى جبت زيت هاقطّع على زيت. أدهن إيدي كده وأقطّع، طبعًا عايزة الرغيف كبير، صغير، زي ما أنتِ عايزة براحتِك أنتِ، أنا هنا هاقطّع كبير وهاقطّع صغير الاتنين، خدوا بالكم معايا بقى واتعلموا، ما شاء الله هتطلعي أستاذة من الفيديو، بس تابعيه من أول خطوة لآخر خطوة علشان تطلعي أستاذة منه، وتقومي دلوقتي حالًا بعد ما تشاهدي الفيديو بتاعي تخبزي جرّبي في نُص كيلو، نُص كيلو دقيق ما تكتّريش. جرّبي فيه وإن شاء الله بعون الله بأمر الله هتطلعي أستاذة منه. خلّصت تقطيع العجين كلّه بتاعي العيش وطلعت بيه على السطح عند الفرن بتاعي، طبعًا في اليوم ده أنا كنت عاملة الفطير المشلتت الفيديو اللي هو نزل لكم يا جماعة، وكنا صايمين. دلوقتي بقى هاخد العيش بتاعي وهافضل أرِح فيه، الأول بافرده على المطرحة أو المقرصة ليها كذا اسم يعني، إحنا هنا بنسميها مطرحة، اكتبوا لي بقى في التعليقات أنتم مسميينها إيه عندكم، تمام، هنا فردتها كده عليها وبعدين باخدها على المطرحة التانية اللي هي مفتحة بيكون فيها فتحات من تحت، علشان لازمًا نتخلّص من الردة كلّها اللي بتكون في الرغيف، وهي دي بنكمّل عليها رَش الرغيف، الأول بنفرده بإيدينا وبعدين بنرِح الرغيف على المطرحة ديّة اللي أنتم شايفينها، بناخد وندّي فيه كده ونرِحّه يمين وشمال لغاية ما يوصل للسمك المطلوب بتاعه، وبعدين بندخّله طبعًا على فرن ساخن جدًا، ما ينفعش بقى تشغّلي الفرن كده وتدخّلي العيش على طول مباشرةً، لأ، تستني لمّا الفرن يعني تستني حوالي كده 10 دقايق أو ربع ساعة لغاية لمّا الفرن تسخن معاكِ. أنتِ لو شغّلتِ الفرن ودخّلتِ العيش على طول مش هينفخ منِّك، الرغيف هيتصمت. طبعًا الصينية ديّة فيها العيش اللي خابزاه جانا وأحمد، جانا وأحمد كانوا بيخبزوا معايا، اللهم بارك يا رب ربنا يخلّيهم لي ويخلّي لكم أولادكم كده، طبعًا بيشاركوا معايا لمّا أكون بيحبوا يعني المعجنات خالص لمّا أكون شغّالة كده، لازمًا بيحطّوا إيديهم معايا، فأنا ما بازعّلهمش، بادّيهم كل واحد قطعة عجينة كده ويعملوا اللي هم عايزينه. شايفة الرحية اللي أنتِ بتعرفيش ساهل والّا مش ساهل؟ والله ما كنت أعرف أرِح ولا كنت أعرف أخبز العيش ده، بس أنا عملته مرّة في مرّة، أول مرّة بيبوظ، تاني مرّة بيبوظ، تالت مرّة بيضبط، وما شاء الله بنتعلّم، طول ما أنتِ عايشة في الدنيا بتتعلّمي، الخايبة هي اللي تقعد كده وما تعملش وتقول ما أعرفش، لكن الشاطرة تتعلّم هيبوظ منها مرّة في مرّة، المرّة اللي بعد كده هيطلع معاها 10 على 10 لازمًا تتعلّمي، طبعًا شايفين أحمد كان شغّال معايا، وما شاء الله والله رغيف ورا رغيف كده وخلّصناهم بسرعة. ما يكمّلوش يعني معايا نُص ساعة قدّام الفرن، طبعًا الفرن ساخنة معايا وأنا على طول بارِح وأحُط في الفرن وأطلّع وما شاء الله أخدنا حبّة عيش يا جماعة اللهم بارك روعة، روعة، أحسن طبعًا من اللي بنشتريه، اللي باروحوا نشتريه كده من الطابونة بيكون فيه أعزكم الله زلط وبيكون مش حلو خالص، بيكونوا معبّيينه بالردة، يعني ما بيتاكلش أبدًا، لأ أنتِ اخبزي واعملي في بيتِك حاجة نضيفة وحاجة عظمة. وزي ما أنتم شايفين ما بياخدش وقت وبسرعة بيخلص معايا، شايفين يا أمارات أهو، اللهم بارك ما شاء الله، العيش نافخ كلّه، طبعًا الرغيف لو اتقطع معاكِ في الجنب مش هينفخ، فأنتِ تخلّي بالِك لو أنتِ بترحي الرغيف تحرصي إن أنتِ ما تقطعيش الرغيف في الجنب عشان ينفخ معاكِ، وكده خلاص خلّصنا العيش وهننزل عشان نقدّم التقديمة معاكم كنا صايمين عايزين نفطر بقى. في اليوم ده عملت فيه الفطير المشلتت وعملت فيه العيش المرحرح، يعني الحاجة بسرعة كده بتتعمل طول ما أنتِ كده بتعمليها بمحبة وبتعمليها بنِفس راضية، هتبُصّي تلاقي حاجتِك بتتعمل معاكِ بسرعة، شايفة؟ أهو تاخدي فيه لفوق لتحت يمين وشمال وتبُصّي تلاقي الرغيف وسع معاكِ، وكمان هتوسّعي برضه بإيديكِ كده بالشكل ده وتحطيه وهينفخ معاكِ بالشكل ده وما فيهوش أي حاجة صعبة، يالّا يا اللي أنتِ بتخافي تجرّبي، جرّبي واعملي وما شاء الله الحاجة هتطلع معاكِ يعني 10 على 10 أهو شايفين؟ إيه رأيكم بقى؟
حطوا اللايك بالله عليكم، وما تنسوش تشيروا الفيديو لكل حبايبنا اللي بيحبوا يخبزوا العيش وما بيعرفوش يخبزوه. شيروا لهم الفيديو عشان خاطر ايه يعرفوا يعملوه. انا شارحه لك هنا ومبسطه لك الفيديو، يعني مبسطاه لك خالص اهو. شايفه بتوسعي بايديك الاول، بتفردي بايديك وبعدين بتريحيه، وقبل ما تحطيه بتوسعيه كده في الجوانب. تمام. طبعا المطرحه المتخرمه دي نفعتني قوي قوي، بتنزل لي كل الرده، لان انت لو دخلت الرده في الفرن، الفرن هيبرد معاكي والعيش مش هينفخ، وممكن كمان الرغيف ينشف كده وينحرق معاكي ويحجر. فضروري جدا تتخلصي من كل الرده اللي بتكون في الرغيف قبل ما تدخليه الفرن. شايفين طبعا الفرن نضيف مفهوش اي رده اهو، ومش اي حد يعني يرمي رغيف الرميه اللي احنا بنرميها دي رميه المحترفين. تاخدي بالك كويس، تدخليه كده وتحطيه كده في الفرن بالراحه. ما شاء الله اللهم بارك. شايفين ما خدوش وقت معانا خالص. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله. طبعا الدنيا ليلت علينا يا جماعه، يعني انا لما طلعت على السطح كان المغرب اذن، لما بدأت في العيش على ما خلصت الفطير المشلتت كان المغرب أذن، فبدأت في العيش أرصه في الفرن من بعد المغرب. تمام اهو زي ما انتم شايفين. فالدنيا ليل بقى، معلش استحملوني. يا رب يكون التصوير واضح، ويا رب يكون كده يعني شايفينه. ممكن بقى تخبزي كمية كده وتفرزيها للشهر الكريم، هتنفع معاكي. كل يوم تطلعي كده وتسخني في الميكروويف، او تسخني في الفرن بتاعك، هيطلع معاكي زي ما تكوني خابزاه دلوقتي، يعني على طول هيكون معاكي طازة وهيكون معاكي جميل وهيكون معاكي مسخسخ كده وزي ما تكوني خابزاه دلوقتي اهو. ما شاء الله عليه. شايفين بينفخ على طول، حاجة يعني حاجة عظمة اهو. بمجرد بس ما بحطه في الفرن بيتشمع معايا وبينفخ على طول اهو زي ما انتم شايفين. تابعي بقى الخطوات اللي انا قلت لك عليها، ومهم جدا تشاهدي الفيديو كله عشان مفيش اي خطوه تفوتك. ومهم جدا مرحله العجن يا جماعه، تعجني الرغيف من الاول كويس علشان تاكلي كده لقمه تكون كده جميله في بقك وانت بتاكليها، وتكون طعمه كده. يعني برضو اهم حاجه العجن من الاول من البدايه، تعجني وتملكي العجين بتاعك كويس قوي علشان تاخدي رغيف ما شاء الله عليه منور وجميل زي اللي انتم شايفينه. اللهم بارك. لو عجنتي العيش ده كويس وخدمتيه كويس هتاخدي رغيف بالشكل اللي انت شايفاه ده، رغيف ما شاء الله عليه مش عايز كلام. حطوا بقى لايك شير الفيديو بالله عليكم. تمام تمام اهو شايفين. ان شاء الله بقى هخبز لكم العيش كمان الشمسي من غير مقارص، هنخبزه كده يعني من غير مقارص ومن غير شمس، علشان برضو الناس اللي هي بتحب تخبز العيش الشمسي وما يكونش عندها شمس ونفسها تاكله، هعمله لك وهيخمر معايا وهتشوفوا قدام عينيكم كده. وهنعمله ان شاء الله. يعني ممكن تخبزيه في فرن البوتاجاز، بس انا عندي الفرن بتاعي هخبزه في الفرن بتاعي اللي هي على السطح دي. الفرن دي يا جماعه بصراحه يعني انجاز نفعاني جدا جدا. فانت لو مفيش عندك الفرن ده متوفر هتخبزي العيش الشمسي في فرن البوتاجاز وهيطلع معاكي روعه. والعيش ده كمان ممكن تخبزيه في فرن البوتاجاز، ممكن كمان تخبزيه في الطاسه على البوتاجاز برضو هيديكي نفس النتيجه اهو. ما شاء الله عليه اللهم بارك. روعه روعه يا جماعه. وخلصنا العيش بتاعنا، دول كانوا اخر حبه في الفرن، هناخدهم كده وهننزل بيهم. شايفين بقى نافخ ازاي اهو، بعد ما بيخرج من الفرن اللي لسه بيكون نافخ. وهي دي كل الكمية اللي انا خبزتها. ايه رأيكم بقى؟ ما شاء الله الرغيف كده طري وجميل ونافخ من جوه. وزي ما قلت لكم خبزت عيش كبير وعيش صغير، يعني قطعت كبير وقطعت صغير. ما شاء الله شايفين العيش الكبير وده العيش الصغير. شايفين عملت من العيش بتاعي احجام علشان لو انت حابه تخبزي عيش كبير عيش صغير اهو عملت لك قدامك الاتنين. ما شاء الله عليه العيش مفرغ وطري وجميل وكميه كبيره وحاجة عظمة وحاجة نضيفة تعملي في بيتك وتأكلي وتأكلي ولادك وكمان تخبزي وتفرزي. يلا اللي تقول ما بتعرفش يلا اعرفي واعملي وجربي. وهو ده كان الفيديو بتاعي ما شاء الله عليه. انتظرونا فيديوهات تانية كتير. وبكده يكون الفيديو بتاعي خلص. ربنا يشفي كل مريض، ربنا يرحم أمواتنا رحمة واسعة، يا رب أكون في بيوتكم بالفرحة والهنا والسعادة. انتظرونا فيديوهات تانية كتير إن شاء الله. عندهم منا. يلا أترككم على خير، مع ألف سلامة يا غاليين.